لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي بلغ رسالات الله وبذل جهده وسعيه في سبيل الله وجاهد لدين الله وقضى حياته على أمر الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيها المستمعون الكرام، فإني أريد أن ألقي أمامكم كلمة مختصرة حول موضوع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، فقد قال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في آية أخرى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. تفسير الآية وتوضيحه: إن أسعدكم عند الله يخشاكم. أيها الحاضرون في الجمعة، عليكم باتباع سنة خير البرية وعليه الصلاة والسلام والتحية، فإن سعادة الدارين منحصرة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، وفلاح الكونين مجتمعة عن الاهتراز من البدع والرسومات. ولهذا الأساس كما نبه الله تعالى سبحانه في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ولهذا الأساس نبه النبي صلى الله عليه وسلم عن في رواية عبد الرحمن بن أبي كراد رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع إذا كنا فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا ولو كانت الدنيا تفوت كلها: صدق الحديث وحفظ الأمانة وحسن الخلق ووفة المتع. ولهذا الأساس كما نبه النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين والمهديين، تمسكوا بها وعدوا عليهم بالنواجذ. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا يفضلوا هذه الأمة وأعمقكم علما وأقلهم تقلبا، قد اختار الله تعالى سبحانه عز وجل لصوبة نبيه ولإقامة دينه. اللهم وفقنا هذا، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب من يقرب إلى حبك. اللهم اجعلنا ممن يعبدك كأنه يراك. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد ايها المستمعون الكرام، فقد قال تعالى سبحانه عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعدد ما خلق وفنا، خصوصا على أفضل البشر سيدنا وأميننا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر سيدنا عمر رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر عثمان رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر سيدنا وأميننا علي رضي الله تعالى عنه كرم الله وجهه، وعلى سائر المؤمنين والمؤمنات، خصوصا المؤمنين الروحانيين في أركان وفي مخيمات وفي كل مكان. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم أعذل جنود المسلمين في غزة وفي اليمن وفي لبنان وفي بلاد الشام وفي كشمير وفي أركان. اللهم انصر أعداءهم اليهود والنصارى والبوذيين في أركان. اللهم شتت شملهم، اللهم مدد جمعهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم انزل بهم باتك الذي لا ترد عن القوم المجرمين. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى في غزة. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى والأمريكية والإسرائيلية في مقابلة إيران. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في إيران. اللهم انصر المجاهدين في أركان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أهلكهم. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى كما أهلكت عاد وثمود. اللهم خذهم على ذاتهم مقتدي. اللهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.